قالت لراجلها روح تتزوج على روحك يا ولدي، انت حاب الولاد وتشتيهم ونشوفك تضل مع ولاد خاوتك ومنا تضل تهز وتحط وتلعب معاهم ومشتاق ذرية، انا ما قدرتش نجيب لك الولاد، ربي بلاني مريضه الله غالب، وروح شوف وحده اللي تفرحك بوليد ولا طفيله في حجرك مادام عينك حيه. قال لها يا مرا، قالها بركي من الهضرة هذه راكي ما تقدري لهاش. قالت له هي انا الحاجة اللي تفرحك تفرحني، وروح يا اخي انا عطيت لك ال OK، علاه قاعد تعكس فيا؟ روح يا خويا وانا نربي معاك الاولاد وكل شيء وما كاين حتى مشكل. باقية تنسيستي عليه تنسيستي عليه صباح وعشية صباح وعشية، كرهاتو. قال لها يا مرا بركاينه. قالت له شوف مانيش حنبركه غير لكان جبت مرا. ولا قال لها بصح كي نجيب انا المراة اني نخاف توليو في راس بعضاكم والمشاكل، وتعرفيني نكره الحس. قالت له ما يكون والو بربي ان شاء الله، حنديرها اختي، نديرها صاحبتي، نديرها كيما تحب انت، نحطها في عينيا، نتقاسموا انا وياها الخدمة، لا ما قدرتش تخدم نخدم انايا، l'essentiel تجيب لك bébé صغير وخلاص. قال لها كيما يكون خاطرك، انتي هدرتي وانا سمعت. قال لها غدوه بربي ان شاء الله نروح نجيبها. قالت له خلاص غدوه ندير لها العشاء. قال لها هيه وجدي مال العشاء غدوه نجيب لك المراة. راح هو جاب جرة تاع فخار ولبس لها la robe ودخلها. هي كي شافتو غير لحقت عليه هو يدخل فيها في ال chambre ولات سكتت. قال لها هو كي خرج من بعد قال لها شوفي المراة اليوم راهي غلبانه وماهيش حتتعشى معانا، خليها à l'aise، ما تقلقيها ما ديرونجيها. قالت له هيه، قالت له والله كيما قلت لك ما ندور بيها وما نديرونجيها، غدوه ان شاء الله ونوجد لها فطورها وكل شيء. قال لها خلاص انا رايح دوكا نسهر شوية مع صحابي ومن بعد نجي. قالت له OK. هو خرج ومن بعد كي رجع لقى مرتو تبكي. وش بيك يا مرا؟ قالت له مرتك سبتني. قال لها كيفاش سباتك وش قالت لك؟ قالت لي باللي ما تعرفيش الطيبي وراجلك راح نقلبو كي الخاتم في صبعي ومن اليوم ما تحلميش بيه وصايح نديرك بونيشه عندي في داري وهذه داري ودار ولادي. قال لها مرتي قالت لك كيما هكا؟ قالت له كيما هكا حرفيا، تعرفني انا نكذب، انا نكذب. قال لها لا لا انتي jamais لكان تكذبي، اتبعيني. هيا مشات وراه. قال لها اليوم نرجع لك الاعتبار، ويحكم بالعصا هذيك الجرة هاك هاك، خود ليا خود ليك خود ليا، كسرها غير الشقوف تاع الفخار قاعدين يطيروا في السما. شاف معاها فهمت باللي دار لها خدعه. قالت له يا راجل والله ما تلومني، الضرة مرة ولو كان حتى تولي جرة. ومن هذه جات الحكاية تاع الضرة مرة ولو كان حتى تولي جرة.